السلام عليكم حبيباتي، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا نهار جديد وفيديو جديد. اكيد كيف ما شفتوا في العنوان ديال الفيديو، اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد العرس مغربي اللي هماوي. كنبغي دائما نشارك معكم هكا حويجات اللي تستافدوا منهم. غادي نشارك معكم النقافه، نشارك معكم البيسات، غادي نشارك معكم ان شاء الله كاع جديد ديال الاعراس المغربية ان شاء الله، القاعة، المهم كاع المعلومات ان شاء الله غادي تشوفوهم في هذا الفيديو هذا، باش حتى نتوما الا كانت عندكم شي مناسبة ولا شي عراسيه ولا شي حاجة حتى نتوما تاخذوا فكرة وتاخذوا افكار جديدة اللي تتشوفوهم هكا في الاعراس ان شاء الله. فخليكم معايا في هذا الفيديو. واخيرا مهم يلاه دوشت. المهم كما قلت لكم هذه راه يلاه قديتها دابا، وريتها لكم نيت وشاركت معكم هذيك la machine. المهم ما تديوش على الصداع حيت الدار عامرة. اسرع عرس غنمشي ليه في حياتي هو هذا. عرفتي راه زربيه ما تزربي. راه دابا غادي نشف شعري وغادي ندير مكياج هكا خفيف وصافي، وغادي نلبس الملحفه كيف ما قلت لكم. المهم اي حاجة غادي نديرها غادي نشاركها معكم. المهم دابا ما تبقاوش تديروا ليا حيت كنبقى ندخل ونخرج من الهضرة، حيت صافي tellement تعطلت وجريه ما تجري. المهم خليكم معايا. شعري بازيت عليه غير من هذا القدام هذا وصافي. هنا اللي شفتها، ما هنا راه باقي فازكها. المهم غادي ندوز دابا دغيا، غادي ندير مكياج خفيف وغادي ندير غير رميشات هكا من الجناب وحده وحده. نشوف المهم الا قدرت ندير الاخرين غادي نديرهم، ما قدرتش غادي ندير غير هذوك وحده وحده باش هكا يجوني خفاف. هنا البنات خديت واحد la base matifiante على وديت انا وجهي دهني، غادي نديرها هي الاول باش هكا كتحبس ليا الدهون والعرق باش ما يخرجش ليا. العرق تيخرج ولكن ما تيخسرش لكم الماكياج. دابا غادي ناخذ l'anti-cernes ديال Maybelline وغادي نديرو هنايا. هي واحد شوية وغناخذ درجه فاتحة غادي نديرها شوية هنا شوية وهنا وهنا. صافي غادي ن estomper كلشي بواحد ال beauty blender تكون فازقه. خليكم معايا في الزكا ونرجع لكم. دابا البنات غادي ن fixer كلشي بهاد البودغ ديال MAC و la référence ديالي هي A21. غادي نخدمها غير بال beauty blender. غادي نحاول نثبت كاع البلايص اللي تيعرقوا ليا بحال هكا وخفيف هكا، كندير غير شي شوية. شو راه خديت نفس الدرجة ديال البنات راه ما كيبانش. نديرو دابا شوية ديال ال fard à joues. ندير غير هذا الرقم 80. فوق هنا غادي ندير شي حاجة nude هكا خفيفة ظريفة. شوفوا كيفاش غندير ليها داكشي بلا pinceau بلا والو، غير بالصبع. بقاو لي حجباني غادي نديرهم هكا خفيف. والله ما لقيتهم حالتهم. اليوم كنت خدامه ويلاه ساليت، راه déjà قلتها لكم في الاول الفيديو. ديما وقت ما كان شي مناسبة هكا شي عرس شي حاجة زرب عليا نزرب عليك. قبلوا على اللي كاين. وبالعكس كنت غنصبغهم البارح باش نتهنى فيهم، حيت عرفت اش غادي نتبرزط بحال هكا. باينة. اول حاجة البنات غنهضر لكم عليها هي التنقاف اولا اللبسات ديال العروسة اللي كانوا من عند النقاف الحسن الغني عن التعريف. ما شاء الله الحوايج ديالو يا سلام، التعامل ديالو يا سلام، ومن اروع الناس اللي كاين في اكادير، والتعامل ديالهم كيف ما قلت لكم في المستوى، كيتعاملوا مع الناس اللي عندهم واللي ما عندهمش. بغيت نقدم واحد التحية خاصة للنقافه اولا السيدة اللي مكلفة بالسي الحسن بتنقاف، اللي هي لاله خديجة، والبنت ديالها كذلك مونيا اللي متابعاني من الديار الامريكية. عرفت بلي دائما متبعة الفيديوهات ديالي وكتابعني وكتخلي هذا اللي جمع على كاع الفيديوهات اللي كنحط. كنقول لك شكرا شكرا من هنا، وكنقول لك كذلك لاله خديجة الله يسهل عليك والله يعطيك صحيحتك ان شاء الله، عمر مديد يا ربي، وان شاء الله تعطي اكثر واكثر واكثر في هذه الخدمة هذه ان شاء الله. وهنا ما ننساش تحية خاصة لاله نسيمة العروسة، كنقول لها الله يكمل عليك بالخير يا ربي، والله يعطيك الذرية الصريحة. انسانه جد متواضعة وغزاله ما شاء الله، لا هي ولا الام ديالها ولا الاخ ديالها ايوب. كنقول لهم شكرا على التكبيرة ديالكم وشكرا على العراضه ديالكم، والله ما قصروا من جهتهم صراحة، كلشي داز يا سلام يا سلام. صراحة نشطنا بحال الا جالسين مع العائلة ديالنا والله العظيم. صراحة العرس داز يا سلام. اكيد غنشارك معكم لقطات كل مرة باش هكا تشوفوا هكا الدورات ديال العماريه، تشوفوا البيسات، تشوفوا النشاط كيف ما قلت لكم. بالنسبة للزات العماريه كذلك غادي نخلي لكم معلومات ديالهم في صندوق الوصف، حتى هما من اروع الناس اللي تعرفت عليهم في هذا ال domaine هذا. هذا ال domaine هذا الصراحة عرفني بناس اللي الله يعمرها دار، ناس اللي حتى هما مقاتلين مع الوقت كيف ما كنقولوا، والله يسهل على كل واحد ان شاء الله. هكا يكون بنات رجال محضيه لاله نسيمة، هزي راسك راه درتي الباك مزية لاله نسيمة. هكا يكون بنات رجال محضيه سيدي رشيد الهواوي لاله نسيمة اللي بغاتك ها هي جات، ها يا رشيد لاله نسيمة اللي كوات، لاله نسيمة اللي كوات، لاله نسيمة اللي كوات، ها هي. ما كاين غير الله كبير، ما كاين غير الله كبير، ما كاين غير الله كبير، ما كاين غير الله كبير. حتى الحاضر بالخبر حميدة الشربة مرحبا خوار. ويا سيدي الحبة ماشي. سيدي إدريس، الهمة والشان القلم لسان سيدي إدريس، سيدي إدريس وتقول إدريس فينا هو والحلاوة. سيتي بنتي تبارك الله عليا، سيتي بنتي تبارك الله عليا، سيتي بنتي تبارك الله عليا. يا العب شد عبده، العب شد عبده، جيبوا العب تاع الرقبة تاع السوق. عاودي عاودي عبد الخدمة، عاودي عاودي تاع السوق، عاودي تاع الرقبة. مازال في عار الله والبنات في عار الله، اللي ما مزوجه الله يزوجها، كلشي في عار الله. إيدك شوية زيد شوية، أغلبك شوية زيد شوية، اسمع شوية وهنا بغيت نشارك معكم واحد الولد اللي غزال يلاه بدا المشوار ديالو، دري صغير معروف ب l'animation، كيدير التقديم في الحفلات وفي البرامج وبزاف ديال الحويجات اللي زوينين. نخليكم مع واحد القطط غادي يعجبوكم اكيد. هيا خلا خلا حفلة نديروها والليلة نملوها، هيا كاع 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 راهي انا دور في خاطر الماء، حفلة نديروها والليلة نملوها، ايوا ايوا دور في خاطر الماء. يشوفوا البنية أيضا لي قضية، راهي أنا مور في خاطرة الباب. هذه أحلى الوالدة والوالدة الصوم عار الله، في عار الله ويني أو في الفيلا. أخويا أيوه أخويا أيوه أخويا أيوه أخويا يوسف، أحلى إسماعيل أحلى الوالدة، أو في عار الله. برافو برافو برافو. وهنا عاوتاني جيت نبدل العروسة العكر ديالها وندير لها روتوش هكذا في المكياج. وبغيت نشارك معكم كذلك هذه اللقيطه هذه، صراحة من اروع ما يكون. داروا تشكيل هكا البنات لصحابات العروسة وحباباتها، ودخلوا واحد الدخيله يا سلام امازيغيه بامتياز. ولا ودي وخاطري في الماء دعيات إلى ممات هادي الليل والليل في رمضان. أصلوني وياسلك عارفين يمسك عدلاتي واخيرا صباح الحال. شوفوا شعري كي ولا. يلا بسلامه الزين، طريق السلامة. المهم يلا سالينا، كنتسناو العروسة باش تخرج نقولوا لها بسلامه وصافي.